السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء النور، مساء الفرح والسرور على غالية أم أمير. واش راكم خياتي؟ إن شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا كامل بصحة جيدة. كاش ثلج عندكم؟ كاش برد؟ كاش موفيتون؟ كاش شتا؟ حنا راكم تشوفوا، اللهم ديمها نعمة واحفظها من الزوال. شوفوا الله يبارك، واحد الجو روعة. الثلج، البرد، النسمة صافية. باش نحكي لكم، يعني جو روعة روعة. من هذه من بين افضل الاجواء اللي عندي، خصوصا اذا ما عنديش هكا خرجه ولا قضيه، ولا يعني كما كنت بكري نقرا ما كنتش نحبه بزاف، مي دركا نموت على هذه الاجواء. يعني ربي يدومها علينا ان شاء الله وعليكم. جيتكم اليوم بفيديو جديد، راح يكون فيديو شتوي بامتياز، من ماكله اللبسه لكلش. بديته لكم كما شفتوا بهذه الاجواء روعه اللي عندنا، شحال وحنا سخفين عليها. انايا كنت جوست برك، يعني عندي مده ملي خرجت ماشي هاد الايامات، شريت بابوش لولدي، يعني جاء في وقته. انا كنت حابه نشري له هذا النوار اللي راكم تشوفوا فيه، ولكن شريته له كيف وبعد هو في المارون كذا. لقيت حبه الاخرى ولقيتها شويه كبيره عليه، ودرت لكم دوره تاني للبابوشات تاع البنات. شوفوا كيفاه، يعني ما شاء الله يهبلوا الحاجه تاع البنات، ديما هكا تجي باهيه وديما تجي خير على تاع الدراري. دونك هنايا قلت نجوز تاني ندير لكم دوره في محل الاحذيه باش هكا تشوفوا جديد. ما نظنش لكن الاسعار يبانوا لكم، ولكن تشوفوا برك لي موديل. وكنت انا حابه نشري له صباط، مي كي شفت لي عنده صبت عنده بزاف يعني صبابط، قلت خليه حتى يكمل فيهم، كي يعودوا ما عندوش ان شاء الله نشري لوليدي. هنايا في الدار، يعني اكيد هنايا الصباح قبل ما نروح، يعني في يوم واحد اخر كما قلت لكم هذيك الخرجه عندي مده من اللي خرجتها. حبيت نفيلم معكم هاد الجوكينغ اللي كان شراها الزوج الامير، تشبه تاع الكبار. هي جوكينغ ما شاء الله تيسي صحه بزاف باهي. جابها له مع لي تريكو باهيين، خليتهم له ان شاء الله لربي على خلانا ربي من الحيين. وهذا السيرفات قلت نلبسها له، بما انه ساكنه في الباطيمات يعني تكون سخونه. فوالا هنايا هي ولا معها سروال تاعها، كما قلت لكم انا داري هكا شويه سخونه. قلت سيرفات كما هكا خفيفه مع تريكو تحتها، وكي يخرج اكيد راح نلبس له الفاست تاعو بلا كابيش، تكون خشينه شويه. هذا البابوش اللي قلت لكم عليه يعني بزاف مليح. فيه هذاك لاستيك اللي يحكم الرجال، بيسك الولاد الصغار راكم تعرفوا ينحيو ما يحبوش يلبسوا. وما من داخل تشوفوا كيفاش مقطن ما شاء الله. يعني كما قلت لكم شريته له وجا مع هذا الجو. قد من ولدي مش من النوع اللي يحب يلبس بزاف، ينوض يبكي ينحيهم، ولكن دوكا كي عاد الجو بارد يعني حتى عليه ونلبسهم له بالسيف عليه. كنت شريت تاني اعزكم الله تقاشا، كنت شريت 3 من تاع الكبار، شريتهم للزوج، وشريت تاني لوليدي 3 من الصغار. يعني هاد النوعيه تاع البابوشات ما تندموش عليها، خير من هادوك اللي يجيو مقفولين، يعني يجيو كيصبات يعني يغموا. الولاد كما تعرفوا ما يحبوش يلبسوا بزاف لي بابوش. دونك هذا وممطو في هذاك لاستيك اللي راه يحكم الرجل وما ما يطيرش. السعر تاعو نورمالمون 60,000. راكم تشوفوا فيها ديك البنانه، قالت لي ماما نحيها، قلت لها والله غير نخليها، عجبني بزاف هذا الستيل. هنايا كما قلت لكم كنت هبطت لدارنا، يعني صباح كنت جوزتها في داري، والعشيه كنت هبطت. كنا في الويكاند وكنا ملمومين كامل في الدار. كنت راح نديرو العشاء، كل وحده تقول لاختها ديري انتي. هيا قلت لهم انا نوض نديرو. كانوا جابوا هادو مالي كويس، وكانت كاينه تانية دجاجه كومبلي. نط ليها اكيد، نقيته شوطته وجدته غسلته كامل، وراح ندير عليه شخشوخه ان شاء الله. هنايا كنت بديت بالدبا تاعي هو الاول. كانت عندي كميه شوي كبيره دونك كثرت. درت توابل، كزبر مطحون وفلفل اسود وفلفل احمر حار وفلفل احمر احلو، هذاك الفلفل الاحمر المطحون. ويعني ترجع ليكم كما حنايا نحبوا بزاف نطيبوا بالحار. البصل تاني كما شفتوا كنت كترت شويه وما درتوش في الروبو، قطعته هكا باش يمد لي بالناخير وما يطلقليش هذيك المراره تاعو. ضفت له طماطم مصبره يعني راح نقلي بها، وراح نحط الدجاج تاعي كامل هنايا. انا ما كنتش على بالي يعني من قبل درتو تمتم، ومن الاحسن انك تحطي الدجاج هكا شويه من قبل باش يتشرب مليح هذيك التتبيله، تكون كميه كبيره.
أعتذر فقط على رداءة التصوير، يعني أنايا كنت ما صورتش معاكم كلش، يعني كنت حاكمة تليفون بيد ونخدم بيد. قلت المهم نشارك خياتي ونطلع ليهم فيديو جديد. أنايا بعد ما خلطت كامل هذاك الدواء تاعي حطيت فيه الدجاج وراح ندخله مليح مليح مع هذاك الدواء. دونك هنا راح نحط الدجاج تاعي كامل وراح نبدا نمشي في الدواء هذاك تاني كامل عليه. وكما شفتوا هنايا قلت لكم كانت عندي كميه شويه كبيره. كما شفتوا القصعه تاعي تعمرت. دونك المورف ما دخلته ليش مليح، وليت دخلت يدي ودخلت الدواء هذاك في الدجاج تاعي كامل مام تحت الجلده ودخلته. وتاني بازيت بزاف على على الصدر كما نعرفوا يجي شويه ناشف وما يدخلوش الدواء مليح. حاولوا انكم قبل ما تحطوه تحكموا الموس وتبيكيوه شويه. انا ما فيلميتش معاكم ولكن حكمت الموس دخلته هكا في شويه بيكيتو هكا باش الدواء تاعي كامل يدخل لي مليح في الدجاج ويجيكم بنين. فوالا بهذه الطريقه من في العراس كما شفتوا يديروها بهذه الطريقه. من بعد جبت البرمه تاعهم الكبيره خلاص يعني تاع الدار. حطيت فيها كامل الدجاج تاعي وراح نجي نقليه على نار قليله كما ديما نقول لكم. بعد ما حطيت الزيت، اكيد الزيت كل واحد كيفاش يحب. كاين اللي يحب الماكله تاعو ميدمه وكاين اللي يحبها مش ميدمه بزاف كما اللي يعني نعرفوا العجاين هذو يحتاجوا بزاف بزاف ليدام. داويتها بلا حطيت لها شويه تاع السمن وكملت حطيت الزيت وقليتها مليح مليح يعني خليتها خذات وقتها في التقليه هكا باش تجيني الماكله تاعي بنينه. واكيد راني حاطه الماء سخون حطيته. راح نمرق بالماء سخون باش هكا ما يطوليش في الطياب وتجي الماكله تاعكم بنينه. يعني كما تمرقوا بالماء البارد وكانكم الدجاج ما قليتوه. على هذه ننصحكم ديما تمرقوا بالماء السخون. دونك انا هنايا كملت قليت مرقتها ورحت باش نوجد الشخشوخه تاعي. انا هنايا ما كنتش درت الشخشوخه تاع الدار، كنت درت شخشوخه هذه تاع المشريه. تجي بزاف بزاف بنينه. هاد لا مارك الصنوبر يعني هي المخيره كي تحليها ما تلقايش فيها هذاك الفتات اللي يطيح منها. تلقايها الحبه تاعها شوفوا كيفاش تجي رقيقه وتجي صغيره وتجي بزاف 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 بنينه. ما تجي خفيفه على المعده يعني تاكلي منها اكثر من ما تاكلي من الشخشوخه يعني اللي تستخدم في الدار. هذه تجي بزاف بنينه. انا هنا كنت درت 3 ساشيات وراح تزيدي لكم ثاني راح تجي زاكيه ما شاء الله. وطريقه الخدمه تاعها يعني تمام كما اللي تخدموها في الدار. نحطها كامل هنايا في القطعه تاعي. ندير لها كميه من الزيت نخلطها مليح مليح وراح نحطها تفور. بعد ما تفور نفرخها نسقيها. هي من الاحسن تسقيوها بالمرق تاعها باش تجيكم بنينه. واللي يعود غالق على الدجاج تاعو ولا ما يحبش يحل يسقيها فقط بالماء وشويه تاع طماطم. انا هنايا راني حطيتها تفور الفوره الاولى. كي تفور الفوره الاولى كما قلت لكم نسقيها نعاود نخليها تنشف شويه نزيد ندير لها شويه تاع الزيت ونحطها تفور ومن بعد نحطها تتجمر. وفي التجمار كما قلت لكم يعني ما تخافوش منها. مهما كميه المرق اللي راح ديريها لها راح تتشربها. ومهما قلت لكم مش تغلي ماهيش ريحه تتعجن معاك راح تبقى مزربعه وكل حبه وحدها. انا هنايا كنت مع الشخشوخه نكمل فيها وكنت ثاني من جهه راني نقلي في الفلفل ونغسل في السلطه. ما قدرتش نشارككم بكلش يعني قليل وين نتفكر هكا نهز التليفون ونفيلمي معاكم. المهم خطفت لكم بك اللقطات من اليوم تاعي كيفاش جات. وما في كي حطينا والله ما في الميتا يعني جيست كملتها. جمرتها رحت نصلي. جيت لقيتهم حطوا يعني ما حبيتش نديرونجيهم خليتهم يتعشاو. ولكن كنت درت لكم دي فوتو يعني راهم منقولين للامانه تاع الشخشوخه. انايا حطيتها تتجمر يعني بعد ما راح تتجمر راح نحط لها شويه تاع الزبده ونقدمها. واللي شهيتها نقول لك شهيتك في الجنه ان شاء الله. هادو ما صور فقط تاع شخشوخه كما قلت لكم ما همش تاعي راهم منقولين فقط لانه ما لحقتش نصور معكم الشخشوخه اللي كنا درناها حنايا. هنايا نخليكم مع هذا الاجواء تاع الثلج. يعني كان كل دقيقه كل ما يزيد يقوى نروح نصور معاكم. شوفوا هنايا الجو الكالم الهواء كيفاش نضيف يعني ما شاء الله.
وكما قلت لكم كان كل ما يقوى شويه كنت نحل طاقه، نصور طاقه ما نحبش نحلها بزاف على جال الفراخ. يعني هذا نمدها لكم كنصيحه فقط. كي يبقى لكم الخبز ولا البابا تاع الخبز ولا شويه تاع الكسره اذا كانت شويه يابسه، حطوها في شويه تاع الماء وحطوها في الطاقه اللي يكونوا هكا ساكنين كيفي عندهم ضيق شويه عاليين. الفراخ يعني عندكم اجر عند ربي. نحطها لهم تعرفوا ما تتصوروش الكميه تاع الفراخ اللي تدير عند في الطاقه تاعي يقعدوا ياكلوا. ومام الحمام تاني على هذه ما نحبش نحلها بزاف، نحب هكا نحل شويه باك نصور ونعاود نغلق نخليهم هكا ياكلوا. ولدي تاني قاعد كي تفضل حاجه ولا الخبز بلا ما نقول له يبدا يشخشخ فيها يقول لي ماما خوخه تاع ماما. زعما الحمامه هذه ماما ربي يحفظها هي اللي دير كي من هكا. كنت في الاول ما نديرش كيفها، ولكن كي صبت كميه الفراخ اللي في الطاقه ياكلوا وليت دائما الحاجه اللي تفضلي نحطها لهم هكا في الطاقه. والله لا يقطعها ان شاء الله. عاده مليحه بزاف. منها ما ترميش الخبز اللي يبقى لك، يعني نعمه ربي ما تترماش. ومنها هذوك الفريخات يلقاو لقمه عيشهم وياكلوا. هنايا وصلنا حبيباتي لنهايه الفيديو. قلكم استنوني في فيديو جاي ان شاء الله. دمتم في امان الله وحفظه، ومع السلامه حبيباتي.